الو. الو حبيبه، عرفتي فيا الجوع. على كيك ما بغيتش نجي نطيب لك شي حاجة تاكلها. بصراحة مشى الرفيسه العمياء. شنو هو رفيسه العمياء؟ تا صاحبي كون classe، ما تكونش عراوبي. ما تشهيتي بسطيله، ما تشهيتي بيتزا، ماشي هي الرفيسه العمياء. الله يعطيك العمى، قول امين. صافي راه ضحكت معاك، انت مالك؟ دابا شنو هو غادي دير؟ صافي انا غنمشي نشوف شي سناك ناكل شي حاجة خفيفة. ايوا صبر عليا، دابا انا نتغدى ياك، عادش نخرج عندك في الجوع. وباش غتغداي انتيا؟ عرفتي انا باش غنتغدى؟ عرفتي داك الحوت الابيض الغالي جابوا لينا بابا، ما شهيتك فيه، عرفتي؟ ومعايا الله جي من المرسى بنين. الحوت الابيض راه بنين. وبصحتكم بصحتكم. صافي يلا انا غنتسناك في الجرده باش نشوفك. سناني ناكل الحوت الابيض وانا جاية عندك، bye. ايه يا سيدي، الناس عايشين ليا الحياة، كتغدى لك بالحوت الابيض والكروفيت، وانا نمشي نضرب شي اومليت ولا شي thon. السلام عليكم. الحوت الابيض؟ انت كتجي بحال هكا تهضري على الحوت الابيض. ما الحوت الابيض؟ ايوا. شكون هذا اللي جاب الحوت الابيض؟ تا ما كتكذبي. علاش؟ علاش تكذبي يا بنيتي؟ حنا خليناها باش نقولها بصح. لا بغيتي تكذبي ما تقوليش الحوت الابيض، قولي الحوت الصفر، الحوت المزوق، غير باش قولي شي حاجة اخرى. الحوت الابيض. غير باش شوي باش شوي. باك ما كيشوفوا عام من العام للعام، وما عمرو شافوه كاع، واخا من العام للعام. شكون اللي قال هادشي؟ كنشوفو في المرسى غير باش شوي، غير باش شوي. خليني نضرب الحوت الابيض يا بنيتي. صافي بارك بارك. عجبني الزيادة كيجيب الحديد. صافي الميكا. لا لا الحديد. صافي الميكا. كون قبل ما يجيو شي بعض اللي يوليو داخلين معنا طول وعرض كون. ويا لما هذا الحوت bleu marine. استغلي الفرصة، استغلي الفرصة. قولي لي تغديتي اليوم مزيان؟ وتغديت مزيان، عرقت حوت ابيض، عرفتي واحد البنه ترى بنينه صاحبي، والله الا بنين. بصحة. دي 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 خلي فمك. باش تغديتي اليوم؟ راه قلنا لك وين الحوت الابيض. الحوت الابيض؟ واش من حوت في الحواتات؟ الحوت الابيض ومعاه تا كرافيط. تا اصلا باش تعرف هذا الشيء الرفيسه العامية. الرفيسه العامية، الحوت الابيض، كتشوفي مزيان؟ هادو راه عينين الكروفيط واقيلا. وهذاك الكومباني ديال الكرافيط. صافي صاحبي ولا تحكار، كي الكرافيط كي العدس، كلشي زوين. ساين ساي عليا ساين. شوية حقا باغا ندوي معاك، ويدور باغا ندوي. واش باغا تهضري معايا؟ موضوع فاش غندوي معاك؟ شنو هو هذا الموضوع؟ شوف يونس، باغا ندوي معاك في واحد الموضوع مهم. واش باغا تهضري معايا؟ دابا انت ياك باغيني وانا باغيك وباغي تزوج بيا، ولكن غنشرط عليك واحد الشرط. الاول هو تقطع ليا داك الكارو. شنو هو؟ الكارو؟ ماشي مشكل، على قبلك نقطعوه. ثاني حاجة هي داك الشراب هذاك حيدو تا هو، تبقى كل ليلة داخل عليا سكران، ما يمكنش. الشراب ماشي مشكل، نقطعوه على قبلك. ثالث حاجة واللي مهمة وغنقول لك تدخلها لعقلك، هي داكشي ديال السهرات، وانا غنسهر مع صحابي وانا هنا اني اللي عليه حتى شي حاجة ما غتبقى من هادشي، فاهمين؟ ها بقى شي حاجة اخرى باغا تقوليها؟ وهاد الساعة الصراحة مبقى في عقلي والو ما نقول لك. وانت تبغاني نحيد مني شي حاجة؟ وتاجي اش بغيت نحيد من عقلي؟ حيدي من عقلك والفكرة ديال الزواج. الله يعاونك. دايما دموع دموع دموع، دايما دموع دموع. انا مسخوطه كتبكي عياك ما اوي اوي اوي. ومرحبا بك بدرة. بعد مني. اوي لا بعد مني، شي كتبكي مالكي؟ مبقى ليش وين انا والو. يا الله ما شدات والو. الحد بيض مشى، الكروميد مشى، وبقيت ريت ليا في الدار. غادي حيدي عليا. إيه، ما بقى والو، ما نفعل والو، ما نقلب مقعد جنيد. زيدي قدامي.